ان جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال سألت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان اول شیء خلقہ اللہ تعالی فقال هو نور نبیک یا جابر ثم خلقہ اللہ ثم خلق فی کل خیر وخلق بعد کل شیء وحین خلقہ وقامہ قدامہ من مقام القرب 12 سنة ثم جعله 4 اقسام فخلق العرش والکرسی من قسم وحملت العرش وخزنت الکرسی من قسم وقام القسم الرابع فی مقام الحب 12 سنة ثم جعله 4 اقسام فخلق القلم من قسم واللوح من قسم والجنة من قسم ثم قام القسم الرابع فی مقام الخوف 12 سنة ثم جعله 4 اجزاء فخلق الملائکة من جزء والشمس من جزء والقمر من جزء وقام الجزء الرابع في مقام الرجاء 12 سنة ثم جعله 4 أجزاء فخلق العقل من جزء والعلم والحكمة والعصمة والتوفيق من جزء وقام الجزء الرابع في مقام الحياء 12 سنة ثم نظر الله عز وجل عليه فترشح النور عرقا فقطر منه 124,000 قطرة من نور فخلق الله من كل قطرة روح نبي أو روح رسول ثم تنفست أرواح الأنبياء ثم خلق الله من أنفاسهم الأولياء والشهداء والسعداء والمطيعين إلى يوم القيامة فالعرش والكرسي من نوري والكروبيون من نوري والروحانيون من نوري وملائكة السماوات السبع من نوري والشمس والقمر والكواكب من نوري والعقل والتوفيق من نوري وارواح الرسل والأنبياء من نوري والشهداء والسعداء والصالحون من نتاج نوري ثم خلق الله 12,000 حجاب فقام الله نوري وهو الجزء الرابع في كل حجاب 1,000 سنة وهي مقامات العبودية والسكينة والصبر والصدق واليقين وغمس الله ذلك النور في كل حجاب 1,000 سنة فلما أخرج الله النور من الحجب وركبه الله في الأرض فكان يضيء منه ما بين المشرق والمغرب كالسراج في الليل المظلم ثم خلق الله آدم من الأرض وركب فيه النور في جبينه ثم انتقل منه إلى شيش وكان ينتقل من طاهر إلى طيب ومن طيب إلى طاهر إلى أن أوصل إلى صلب عبد الله بن عبد المطلب ومنه إلى رحم أمي آمنة بنت وهب ثم أخرجني إلى الدنيا فجعلني سيد المرسلين وخاتم النبيين ورحمة للعالمين وقائد الغر